نتكلموا على واحد التقنيه جديده، ولا ربما الا ما اخطاش غتكون اول مره في التلفزه المغربيه غادي تدوز، ومع دي سوميتي في عالم التجميل، دي سوميتي اللي ما شاء الله تيتعطى الاسم ديالهم في مؤتمرات عالميه وتيجيو عندهم ناس من برا باش يتكونوا على الايادي ديالهم. طبعا اخص بالذكر بروفيسور دكتور غيشار ابيتون والدكتور محمد قسوس. مرحبا بكم، نورتونا اليوم. عواشركم مبروكه بعدا غدا العيد، دونك الناس كلهم تيشوفوا فينا اليوم وبما ان غدا العيد وتنعرفوا تيكونوا دي زيكار، الناس بزاف تياكلوا، بزاف الناس مورا الكونفينمون عاناو من السمنه وخداو كيلوات زائده، فاليوم جيتوا تقدموا لنا واحد لا تكنيك. يلاه دخلتوها، شكون اللي غيبدا، شكون اللي غيتكلم عليها؟ دكتور غيشار ابيتون. شكرا سميرة. هاد التكنيكه جديده دكتور قسوس هو اللي جابها. علاش؟ انا كنت مولف باش تنفتح الموالين السمنه اللي عندهم السمنه المفرطه، اللي عندهم كثار من 25 ولا اكثر من 30 كيلو زايدين حتى ل 100 كيلو زايد. ودكتور قسوس دائما تعيط لي تيقول لي انا عندي شي مريضه ولا شي مريض عنده 12 كيلو 13 كيلو زايد وما يمكنش ندير له التجميل تيضعف، اش ممكن ندير له؟ تنقول له ما يمكن ندير له والو، ما عاديش نقطع له المعده على 13 كيلو زايدين. الحمد لله جاتنا التكنيكه جديده، وهذيك التكنيكه تدير بلا بنج، بلا تشويو ديال المعده، لا فيبروسكوبي، بلا فيبروسكوبي، بلا جراحه. وما كايناش حتى الجراحه، ما كاينش حتى الفيبروسكوبي من بعد باش نحيدوها. ما كاين والو. حنايا بجوجنا عندنا المريض حدانا تنعطيلو تمر، عرفتي التميره؟ تيسرطها. هو تيسرطها. المريض تسنى غير يدور باش نسرطها لي، ما بغاش دونك تتسرط هذيك التمر، une petite capsule une petite gélule تتسرطها، تتشرب معها شويه د الماء تدوز، ولكن هذيك لا جيلول ملاكيه مع شي تشويو. دونك انا معاك تنعطيها لك ولا هو تيعطيها لك تتشربها، تنديروا الراديو سور بلاس تنشوفوا باش وصلت في المعده، باسكو هاد لا جيلول تتشاف بيضاء في لا راديو هكاك، دونك تتشوفها وصلت في المعده ما تبقاش الفوق. من بعد شفناها في الراديو في الاورديناتور كاينه، تنلاكيوها هذاك الخيط تنلاكيو مع التشويو، تتشوفوا مزيان التشويو يتجمع مع السيروم. هذا السيروم عنده ان سيترو ديال الماء، وتنخويو هذاك الماء على حساب شحال بغيتي تنفخها. لا دائما ان سيترو كله. هذيك لا كابسول تدوب تتحل، وكان ان بالون غونفلابل تتنفخ بوحدو مع ذاك الماء في الداخل، وانت تتشوف فيا، تتشوف دكتور قسوس وتتشوف فيا، تنكونترولي الماء، تنتيري باسكو تنوصلوا هذاك لا كابسول حتى للدرجه 3 وصلت، نفختها مع داك انسيترو ديال الماء، ومن بعد تنتيري والمريض تيمشي في حالته يرجع للخدمه ديالو. دونك هذه ريفولوسيون في عالم ديال التخصيص. سي اون ريفولوسيون. علاش؟ باسكو ما كاينش الانستيزي، ما كاينش لوندوسكوبي، ما كاينش جراحه، وجبنا اون سوليوشن ا تو لي شيروجيان استيتيك اللي تيشوفوا المرض. هو دابا يفهم لك خير مني، اللي عندهم 12 ولا 13 كيلو وجاو يديروا اون ليبوسكولتور، هذيك لا ليبوسكولتور تتكون كثر زوينه اي هارمونيوز ديال المريض تيدوب 13 كيلو. ولكن حاش نفهمك لو برانسيب. دابا عندك كره منفوخه في المعده، دونك الجوع ما عندكش، عندك المعده عامره، المعده ما تتخواش، دونك ما يمكنش تاكل بزاف. ولكن سكي اكستراوردينير سي كو هذاك لو بالون تيدوب بوحدو على 4 شهور، يعني ما تتعاودش نوض فيبروسكوبي باش تحيدو. ما يمكنش، ما تمشيش عند الطبيب عاوتاني باش يجبدها لك ويدير لك انستيزي. تيدوب بوحدو، تيمشي في الخروج بوحدو. عجيب. ولكن هذا الشيء كلشي سي با ميراكل. دابا يقول لك لي بوين امبورطون. سي محمد قسوس جو دون لا بارول. دابا انت تكلمتي معنا دكتور غيشار ابيتون بصفتك مختص كذلك في الجهاز الهضمي. انا اختصاصي في جراحه ديال المعده ديال باش نضعفوك، تنقطع المعده، تنلاكي المعده مع الفران. بالنسبه لك انت هذه الطريقه والتقنيه ممتازه على دي تيكون عندك بين 10 و 13 كيلو زايدين. سي تري امبورطون. على داك الشيء بغيت نعطي الكلمه للدكتور قسوس. دكتور قسوس، قبل ما نعطيك الكلمه بغيتك تذكرني اولا بلونسيان بالون. البالون الاول اشنو كان تيدير؟ البالون الاول كان كيدار عند اختصاصي اللي كيخصو فيبروسكوبي، واحد الحصه خاص واحد البنش خفيف باش كدير البالون لداخل. اوكي.
وكيبقى هذاك البالون خص الواحد يراقبه، ومن بعد كيجي واحد الوقت من بعد ما كتضيع ديك الكيلوات اللي زايدين عاود خصك ترجع عند الطبيب باش عاود دير فيبروسكوبي اخرى باش تعاود تحيدو ملي كتوصل لهذاك النتيجه اللي 6 شهور. دونك الفرق بين هذه التقنيه هذه هو السرعه ديال فاش كنحطوا هذا البالون بار لو شيروجيان، والسهوله ديال الطريقه، ومن بعد ما كتحتاجش دير عمليه اخرى. دونك سيف واحد السلامه صحيه كبيره، ويمكن لا دير لاي واحد بغى يطيح كيف قلنا ما بين 10 و 6 7 حتى ل 10 ولا 16. جميل، ما بين 6 حتى ل 13 كيلو غادير ياك. فاش فاتك دكتور كسوس هاد التقنيه الجديده؟ هذه التقنيه الجديده ساعدتنا بزاف وغتساعد بزاف ديال الناس، لان كنعرفوا بان بحال دابا ناحيه الجسم ولا الشفط ما كيعوضش الريجيم وما كيطيحش الكيلوات، ما مديورش باش الواحد يطيح الوزن باش كينحت الجسم ديالو. دونك الناس اللي كيجيو باش يديروا ناحيه الجسم كتلقى عندهم الوزن زايد، يمكن نقبلوا واحد 5 6 7 كيلو زايدين، ولكن ملي كيكونوا عندهم الشحمه سطحيه زايد كنقول لهم خصك تمشي تطيح، وبصفه عامه ما كيوصلوش لهذيك الطريقه غير بلا سامبل فولونتي ولا غير بطريقه لانك كانت هذيك لا فولونتي غادي يكونوا يطيحوا شحال هذه. وكاين عاود واحد العامل الوراثي اللي كيكون اللي كيخلي الناس واخا كيبغيو يطيحوا ما كيطيحوش، وخصوصا ملي كتكون الشحمه لداخل، الشحمه اللي باطنيه اللي كتكون مخلطه مع الامعاء اللي كتغلف الكبد واللي كتغلف كتكون لداخل وكتخلي الكرش تخرج بزاف، واللي تتشكل خطر على الصحه ديال الناس. تماما. الواحد المدى واحد الحد كتولي خطوره، لان كتكون سمنه باطنيه وكتعطي الامراض مضاعفات من بعد صحيه بحال السكري بحال الطونسيون. دونك حنايا ما تنهضروش غير على التجميل، هنايا تنهضروا كذلك على الصحه ديال المواطنين. كاين شحال من واحد كيجي كيقول لك انا نمشي عند طبيب التجميل باش نولي ماس باش نولي ضعيفه، ولكن في هذاك الحالات الناس ما كيتفهموش بان كاين الدهون اللي ما يمكنناش نمشيو نحيدوها. الدهون الباطنيه ما يمكنناش نحيدوها نوصلوا لها لانها لداخل، والدهون اللي كتكون مغلفه الجسم كامل خص الواحد يطيحها. دونك الطريقه الحديثه اللي جات سي اون ريفولوسيون خلاتنا باش نوصلوا نوصلوا الناس باش يقدروا يديروا التجميل ديالهم من بعد ما كيطيحوا هذيك الكيلوات وكرشهم كتدخل، خصوصا في عمليات ديال شد البطن. الا يمكن نذكر واحد تفضل. عمليه شد البطن نشوف فيها هي الناس كيجي كتكون خارجه من بعد الولادات ولا من بعد السمنه، كتقول لك انا بغيت تولي كرشي بلات، سي نورمال حاجه طبيعيه، ولكن من بعد الحالات ملي كتكون الشحمه لداخل شنو ما درتي ما يمكنلكش توصل الشحمه لداخل، واخا كتحيد دير النحت داكشي علاش يرجعوا الناس يغلطوا عاودوا وتشد كتبقى لك الكرش بومبي، وكتقول لك راه كرشي بقات بومبي. وي لان الدهون الباطنيه ما تحيداتش. داكشي علاش من بعد المرات ولا في اغلب الحالات بحال هكا كنرفضوا هذيك العمليه ديال الشد البطن، لانها هي كتنتظر تكون كرشها بلات وما يمكن لا تكون عندها غير الا ضاعت هذيك الدهون الشحمه اللي لداخل باش تقدروا تخدموا نتوما. لان عندنا واحد الفتره اللي خصنا نجمعوا العضلات من بعد الولادات، العضلات كيتحلوا، دونك خصنا باش نجمعوهم ملي كتجي تسدهم ما كيتسدوش لان الداخل عامر. دونك هذه التقنيه هذه كتخلينا نطيحوا. عجيب. يمكن طريقه انكونتونابل ما يمكنناش نفوتوها دابا، لان حتى بعض المرات الحميه واخا كتكون قويه ما كتخليناش هذيك الدهون الصعيبه باش الواحد كيضيعها باش تمشي. دونك هذه الطريقه هذه صحيه اكيد نون انفازيف ما فيهاش جراحه، لا جراحه لا حتى الفيبروسكوبي ما كايناش، ومن بعد 4 شهور كتذوب هذاك البالون بوحدو، ولكن اون كونديسيون. تفضل. واحد كونديسيون امبورطونت مهمه، هو شروط مهمه هو خاص يكون متابعه ديال الحميه ديال اوبليغاتوار، خاص الواحد يغير النمط ديال الغذائي ديالو والنمط ديال العيش ديالو، لان الا كانت دايره البالون كتاكل لا كلاص كتشرب كوكا ما درنا والو. وحنا كنديروها بالشرط تتبع عند اختصاصيه ديال التغذيه، سينو ما غادي تخدم بشكل. ما كاينش شي ماده اللي ما خاصش يشربوها هاد الناس باش ما تقيش لينا هاد البالون ولا تفسدوا لينا مثلا، ولا تنقص من الفعاليه ديالو؟ جو دي نيمبورت كوا، ولكن مثلا ناخذ مناضه ولا شي، ولا الناس اللي سياخذوا الكحول مثلا، ما كاينش شي حاجه كونتر انديكي؟ قبل ما نوصل لا كونتر انديكاسيون، التبديل ديال التعامل 50% ديال النتيجه. هكذاك. الا ما كاينش تبدل ديال التعامل اي عمليه ما تنجحش. الميساج الاول باش لي تيلي سبيكتاتور يعرفوا الدرجات ديال السمنه. كاينين 4 درجات ديال السمنه.
كاين لو سوربوا 10 كيلو الوزن الزائد. كاين لوبيزيتي غراد 1 ابارتير دو 20 كيلو ديكسي زايدين. كاين لوبيزيتي غراد 2 غراد 3 اللي هي السمنه المفرطه ابارتير دو 30 كيلو 30 كيلو وغاديه حتى 100 كيلو زايدين. حنا ما تنتكلموش على هذه التقنيه هنايا. لا دابا نعطيك دابا تفضل باش هاد التكنيكه مهمه بور لي سوربو، ولكن ماشي فحال اللي تيقولوا في البرازيل قبل من الزواج ندير الخاتم، باسكو من بعد الزواج الا تاكل لا كلاص والشكلات بزاف بلا نيدان دابا تخلاتي. لي كونتر انديكاسيون كاينين وحدين امبورطونت. الا عندك قرحه في المعده حاج تداوي القرحه ديال المعده، ماشي مهم باش تجي عندنا قبل حاج نوجدوك على تبدل ديال التعامل ديال الماكله، نعرفوا الا ما عندكش قرحه في المعده، الا ما عندكش جراحه ديما ديال المصارن، باسكو الا فتحتي المصارن قبل عندي نقولوا 10 سنين قبل دونك المصارن تيتلوت، وهذاك الخاتم ما تنساش باش تيدوب بوحدو، دابا يدوب دابا يهرب في المصارن ولا ما لقاش طريق مسرحه الا ما عندوش مصارن صراحه يدبلوكا تنقولوا حنايا لوكلوزيون انتستينال. دونك هاد الناس هادو على داك الشيء هاد الخاتم ما يمكنش يدار مع كل شيء، حاش يكون بروفيسيونيل دي تيعرف المشاكل اللي جايز لهذه. هذا جواب على الناس اللي غير يمكن يتسائلوا يقولوا ولا كانت غير في حالها كنمشي نشريه ونشربوا انا اصلا ما تيتباعش. ثانيا انا كان قبيله تنضحك فاش تنقول غادي نمشي نصيفطو، لان المراقبه الطبيه والمواكبه الطبيه ضروريه جدا، لان كاينين حالات اللي بحال اللي تكلم عليهم الدكتور غيشا غابيطو اللي خاص الطبيب هو اللي غادي يحكم فيهم. اكيد هذه الاولى. عندك شي امراض دي عندهم تنقولوا حنايا الفضق في المعده. اييه شنو هو الفضق في المعده؟ عندك الفم ديال المعده محلول بزاف، دي تيفوت 3 ولا 4 سنتيمتر، صافي عندك طرف المعده طالع في الصدر. هذوك ما خطر، لا خطر بس دابا تزيد عليهم الحموضيه، باسكو المشكل ديال فهمتيني دابا تزيد عليهم الحموضيه باسكو هذا الخاتم هذاك اسمح لي هذا لو بالون تياخذ بلاصه ديال المعده. دونك الا تاخذ البلاصه وعندك طرف المعده طالع دابا تزيد في الحموضيه والماكله دابا ترجع لك. دونك حاش قبل هاد لا بروسيدور كاينه تدار على دي بروفيسيونيل دو سونتي. اكيد متفقين ما بقاش لنا الوقت بزاف، ولكن عندي بزاف ديال التساؤلات بحال كل السيدات والساده المشاهدين بالتاكيد اللي اكيد غادي تعجبهم هذه التقنيه هذه، واكيد غادي يجونا بزاف ديال لي زابيل تليفونيك. هذاك الشيء علاش بغيت نسولكم اول حاجه واش من بعد ما تنقوموا بهذه التقنيه هذه كاين نفس المضاعفات ديال البالون؟ حيت كاين بعض الناس اللي ما تيتقبلوش، كاين الناس اللي تيجوهم يعني دي فوميسمون ولا هذا، واش نفس الشيء بالنسبه للبالون الاخر؟ الوغ هذا البالون لي زيفي سكوندير ناقصين شي شويه. لي سول زيفي سكوندير كلشي ما نكذبوش عنده دي زيفي سكوندير سامبل ديال تيبغي يرض لي نوزي ولا دي كرامب. واضح هادوك يعني تقول تتفهم المريض قبل دابا يكون عنده هادشي نهار ولا نهار، ولكن تنوجدوا المرض كاينين دي ميديكامون تري سبيسيو ديال الردان دي تنعطو في الامراض ديال السرطان دي تيديروا الشيميو تنعطي لهم هذوك الدواء يومين قبل باش ما يكونش عندهم لي نوزي. دونك دكتور قسوس سؤالي موجه لك، بزاف الناس غادي يتصلوا بنا اكيد لان غادي يبغيو يتعرفوا على هذه التقنيه ويبغيو يديروها لما لا، لانها صحيه تتبقى صحيه بشرط انها تكون تبع مع الطبيب. بغينا نعرفوا لا مارج دو بري، يعني واش في المتناول الجميع او لا؟ نعم. الوغ سؤال مهم تماما لان كيهم الجميع. احنا كاطباء تجميل كننصحوا بهذه الطريقه لان كتساعدنا بزاف، ولكن حنا كنرسلوا هذا الماتيريال ولا الاخصائيين هما الجراحين اللي مولفين بالجراحه ديال السمنه هما اللي كيديروا، ولكن كما كان الحال هذا العام هذه الطريقه هذه كتكون رخص من الى كان الواحد غيدير عمليه ولا شد ولا تكميم ديال المعده لان سهله وكطيح هذوك الكيلوات بدون جراحه. واضح، يعني السيد يقدر يخرج هذيك الساعه من عندك على رجيلاته نورمال. لا سميره باش نختموا دكتور عبيطه هذا البالون الا تشوف ما عاديش ديري بنش ما عاديش ديري كويو ديال المعده ما عاديش تحيدو. انا تنقول الثمن ديالو
تلخص في تلخص. التكنيكات الاخرى. واضح. ومازال ما ساليت. ديتا تشوف العمليه ديال الخاتم على الناس اللي عندهم 25 كيلو زايدين، ولا العمليه ديال التقطاع ديال المعده اللي عندهم 35 كيلو زايدين، ولا الناس اللي عندهم 50 كيلو زايدين تطلاكي المعده مع المصر. هذوك عمليات كبار كثار. كاين البنج، عمليات كبار ثقال. ثقال، وتثقل على حسب الماده. واضح. دونك هادشي كله باش نقولوا بان السمنه راه هي مشكل صحي اولا قبل ما تكون تجميلي. تنعرفوها بان السبب بزاف ديال الامراض المزمنه اللي الله يستر تقدر تؤدي بحياه الانسان. فما نظنوش بان راه غير التجميل هو اللي داخل كمعيار في هذه التقنيه، بل كذلك الصحه ديال المواطنين كلهم. تنشكرك بزاف دكتور محمد قسوش. شكرا لك دكتور غشا ابيتون، تتنورونا والمزيد من التوفيق.